على ما يبدو هيمانة حادثة انتحار. مين على الباب؟ افتحي الباب، نحن الشرطة. حضرتك بتكوني يا لينا؟ ايه أنا الرقيب فاديم سميرنوف، معي أمر بتوقيفك بتهمة القتل. فوتي وخلي وشك على الحيط. يلا تفضلي. صدقني ما قتلت حدا. خلصيني. قلت لك ما قتلت حدا. طلعوني من هون. أنا ما قتلت حدا، طلعوني من هون. يا ربي ساعدني. شو أعمل؟ رح أجن. ليش واقفة هيك؟ ما بدنا نبلش تصوير؟ بلشي، أنا جاهزة. برافو. افتلي شوي، شوي كمان. حلو كتير منيح. افتل كمان. افتلي مثل ما انتي. روق علي، لسه بدي شيك على كل الطوابق. شو في داعي لهالشي كله؟ ليش شو المشكلة؟ أنا عم أعمل شغلي مو أكتر. عم تعملي شغلك بس أنا مو قادران أكمل شغلي، المعدات واقفة، الناس متعطلة، رح نتأخر بتسليم الموقع. وهي إجا السيد ميخائيل. أهلا وسهلا يا بيك، حط الخوذة لو سمحت. أهلا وسهلا. أهلين فيك. والمهندسة هون كمان؟ أهلين يا بي. كل شيء تمام؟ طمني شو الأخبار؟ كل شيء تمام، لا تقلق. قلت لي كل شيء تمام وما أقلق؟ لكان فسر لي شو هاد؟ اوه ممتاز. تمام. هدول كيف وصلوا لهنيك؟ ليش لساتكم واقفين؟ بسرعة طالعون قبل ما تصير مصيبة. المكان بجنن. طلعي على اليمين شوي. تمام. شوفي المنظر هنيك بياخد العقل. منروح؟ ايه منروح. تعالي لك. ليكي صوريني صورة تانية هون. تعالي. صورنا هون مو كتير. كتير كانوا، بس 3 صور. كيف؟ بتجنني حبيبتي. انت وياها، شو عم تعملوا عندكم؟ مو مسموح انه تكونوا هون، انزلوا من عندكم فورا. شافونا. اركضي بسرعة قبل ما يمسكونا. تعال معي. بسرعة. الكاميرا معك؟ بالشنطة. على اليمين. على مهلك. استعجل. اجوا تخبي. تعالي. تعي. شو هاد؟ ليكي شو سويت بالفستان؟ شو هالحظ؟ شو بدنا نساوي؟ لازم نطلع وبعدين منشوف. امشي. البرندة وين، على اليمين ولا على اليسار؟ على اليسار. بسرعة رح يلحقونا. خلصنا. امسكي حطيها. تعالوا لهون. على شوي كانوا رح يمسكونا. لو شفتي كيف صرخ لما شافك. ورجيني، صورتي شي منيح ولا لا؟ لا تخافي، الصور تعالي بتجنن. ورجيني. تعالي. شوفي هالصور شو حلوين.
أوه عن جد حلو. طبعاً أنا شاطرة. وبعد هيك مشروع إدوارد فازيليفيتش بذاته رح يطلبك لتكوني مديرة دار الأزياء تبعه، وأنت رح تقولي له ما بعرف إذا فيني، فبيركع. أيتها الحسناء يلينا، هل تقبلين هذا المنصب المتواضع وتكوني مديرة دار الأزياء الخاص بي؟ أكيد مشان الموتور. ما بتنعطوش، الموتور عليه خدش جديد. لا تقولها. سامحنا بوريس، بصراحة كانوا عم يلاحقونا. شو؟ مين كان عم يلاحقكم؟ ناس مشرانيين ما كنا كتير بيهمهم خايفة، حدا. ما بنعرف كيف هربنا. أكيد رح يصير هيك إذا ضليتوا عم تخلصوا. خلص لا تضايق حالك، ما رح تتكرر بقى. سامحنا بوريس. خلص سامحنا. سامحتكم، بس ما عاد أعطيكم الموتور. ليش؟ هيك هلا قلت سامحتنا. ما رح أعطيكم إياه. أبداً أبداً؟ أبداً أبداً. بوريس، شو بدك؟ أنت بتصير كتير حلو لما تعصب. عن جد عم تحكي؟ تضربي بشكلك أنت وياها. لك استنى شوي، ما تروح، استنى. شو؟ ما تنسى، أنت وعدتني إنك تساعدني مشان العرض تبع اليوم، مو نسيان. بس ما تتأخر علي. مو نسيان، مجنون نظامي. يا الله، نسيت الفستان موسع. صح النوم، منيح تذكرتي. ما عاد فيك تعملي شيء، انت لا زعل مشي تشقني. حاله. بقيان عنك كم ساعة، لاقي طريقة ساعديني. لا ما فيني بنوم، وليش بقى؟ عندي موعد. وشو هالموعد ما كمان؟ رح أقول لك. فهميني، موعد شغل، موعد شو لو هاد؟ كان موعد شغل كنت أكيد أجلته مشانك حبيبتي. باي يا قلبي، شوفك بالعرض. واو كتير حلو. يلا أنا تفضل. عجبني هداك الملون. شكراً. صح. شايف شو حلو هاد؟ ألوانه كتير متناسقة. لمين هي المجموعة؟ مين مصمم هالمجموعة؟ طلاب جامعة. تقنيات التصميم عم يعرضوا المشاريع تبعهم. مشاريعهم بتنعمل قبل بأسبوع من العرض الحقيقي. ركزي معي وخبريني شيء أنا ما بعرفه. لمين هالمجموعة ومين المصمم؟ يعني شو اسم الطالب؟ هلأ بعرف لك. برافو عليهم، شغلهم كثير حلو. عفواً. شوفي قديش في عالم هون، يا ريت لو يدفعوا لنا عن هالعرض. أنت ما بيهمك إلا المصاري، أنا همي الوحيد إنه حدا يكتشفني. ليكي مين في هون؟ هذا المصمم فاسيليفيتش إجا لهون بنفسه. مزبوط، هذا هو. عن جد؟ تفضل، جبت لك الاسم. يلينا باكروفيسكيا. شيء ملفت للنظر. تصاميمها غريبة وفي عندها إبداع. هيك رأيك أنت؟ برأيي ما في شي مميز. شكلك أنت خايفة من المنافسة. أهلا وسهلا. مرحبا يا صبايا. أهلين تيم. مين هذا، بتعرفي شيء؟ أنا مو شايفته من قبل. شو الأخبار، تمام؟ تمام. حلوة هالبنت مو هيك؟ هي ستايلك طبيعي تعجبك. مو ضروري بس ستايلي يعجبني. في كتير بنات اليوم. مين هذا أبوه؟ مين لك؟ ما عنده شغلة غيري. شو بتحبوا تاكلوا؟ لو سمحت 2 على ذوقك، وحط لنا معهم شوية مزة. تكرم عينك. برافو عليكي. كنتي بتجنني. يا لينا شو كل هاد؟ مبروك يا حلوة. يلينا، أنت مبدعة. التصاميم رائعة. شكله عجبه العرض. لمين؟ فاسيليفيتش مين غيره؟ ليش لحتى ما يعجبه؟ بتعرفي، عم فكر روح آخذ توقيعه. شو بدك بهالختيار المكحكة؟ حطلعي في شباب أهم منه بكتير بس هون. هدول ما بيهموني، رح روح لعنده.
ادعوا لي اقدر اقنعه. حلوين الأغاني. ما له حل ابدا، بده يتغلظ عليها. يلا ارقصوا. ممكن تخليني امرق؟ مستعجلة شوي. عفواً، بدك مني شيء أستاذ؟ ايه بدي. عندي سؤال، ليش كل العارضات على المنصة بيضلوا عابسين؟ عفواً، أنا مستعجلة، ممكن تبعد لي؟ مستحيل بعد، إلا إذا شربتي كاس معي. شو المناسبة لأشرب معك؟ بعدين بعد إيدك عني، مين سمح لك تلمسني؟ بس أنا لمستي حنونة. قلت لك بعد إيدك، شو أنت جنيت؟ مين مفكر حالك؟ فيها خلينا نمشي نشوف بنات بيناسبونا أكثر. بس يا صاحبي أنا عجبتني هي، شكلها جريئة وجذابة كمان. بس واضح إنه مو عاجبها بنوب. لا استنى شوي، هلا بتنعجب فيني. اقلع من وشي. شو عملتي؟ أنت جنيتي؟ مجنونة؟ لو مين سمحت بفكر بعد. حالك؟ هيك عملتي؟ بعتوا لي بدي امرق. مين شو بفكر لو حالك؟ سمحت بعد. إذا معقدة شو جابها لهون؟ خليها ببيتها، أنت جاي من الأرياف؟ شوفي، كنت بدي أشرب معك من باب الشفقة. كنت غبية. بدك تشرب معي؟ اتفضل اشرب لكان. العمى، أنت عن جد وحدة مجنونة، هلا بتشوفي. أنت قلتي شو بحالك. بدك فيها؟ اتركها. شفتها شو ساوت؟ خلص تركني يا لسه ما زلمة، خلصت شغلي معها. اتركها. لوين رايح؟ مو شايفها مجنونة؟ استاذ لوين رايح يا زلمة؟ اتركها. مجنون ما بيرد على حدا. فكرة نفتي؟ هلا بتشوفي شو راح أعمل فيكي. شبك؟ أعطيني دقيقة بس. أنا هون. إيه استاذ؟ تم أنا قطعت عليها الطريق. كيف يعني؟ ضربتها بالسيارة بدون قصد. مين ضربت؟ مين يعني؟ هي الغبية. أوكي طيب خلص، أعطيها مصاري واتركها. مصاري شو يا غبي؟ ما عم تتنفس. اتصل بالإسعاف أو الشرطة. شو عم تحكي؟ شرطة شو أنت جنيت؟ حدا شافك شي؟ لا، مو مبين حدا. معناتها ركاب سيارتك ونفوت بشلتك. استاذ أنت منيحة؟ صار لك شي؟ شو؟ عم قلك صار لك شي؟ لساتني عايشة. شو عم يوجعك؟ كل جسمي عم يوجعني ورجلي أكتر شي. حاسة رجلك مكسورة؟ كسر شو؟ لا، بس جرح سطحي. فيك توقفي؟ رح حاول، ساعدني. لازم تمشي على السيارة لعقم لك الجرح. أنت دكتور شي؟ لا، بس فيني أعقم لك إياه. رح مرق لك إياها، ما رح أشتكي عليك، فيك مو تطمن. هاد اللي هاممني. أنت منيحة؟ في وجع؟ نحن أهل الأرياف متعودين. أنا بعتذر منك كتير. مو مشكلة، انقضت على خير. بس الموتور مو إلي، شكله تكسر. لا تاكلي همه، حديده بيتصلح وبيرجع وكأنه جديد. المهم أنت بخير. أنا آسف، بتمنى تسامحيني. بالمناسبة يا نستاس، يا لينا، رد على موبايلك عم يرن. الرقم خارج الخدمة حالياً. صاحب الرقم ضرب شخص وبده يكفر عن ذنبه. ممكن تسمحي لي وصلك على بيتك؟ توصلني؟ أنا بيتي بأورال، وصلني للسكن الجامعي.
إذا بتحبي ممكن وصلك لأورال، كلهم 2000 كيلومتر من هون. 3000 كيلو. عادي منيح. والموتور؟ هلا بخلي حدا يجي ياخده. شو هالحظ؟ شوفي، ما حدا رح يفتح الباب. ما بعرف كيف نسيت إنه اليوم مناوبة ناتاليا. ومين بتكون هي المخلوقة؟ وحدة مخيفة ومزعجة، عانس وبتكره الكل، وخصوصاً الطلاب اللي بيجوا بعد الساعة 10. بتتركنا بالشارع وما بتفتح. يمكن تكون موسى مع الجرس. سمعانته بس لئيمة. طيب اتصلي بشيرفيقة أخدك لعندها. ما فيني اتصل بحدا أبداً، أنا ما عندي رفيقة هون. معناتها منروح على بيتي. لا ما في داعي، أنت فيك تمشي، أنا بستنى هون. شو هالشغلة؟ مو ظابطة تضلي هون ليطلع الضوء. امشي ولا عندي. خلينا نعمل اتفاقية. أنا بغرفة لحالي وإنتي بتنامي على الكنباية، وبوعدك ما رح أزعجك أبداً. مستحيل اتركك هون، رح يعذبني ضميري وعقلي رح يضل عندك، وهيك رح يتشتت تركيزي كتير، وحتى يمكن يصير معي حادث تاني. اوكي، رح نوقف ونستنى. مانك بردانة؟ أوكي، منروح. فيني ضل هون، بس كمان ما بدي يعذبني ضميري إذا عملت حادث. يكتر خيرك. تفضلي فوتي. فوتي ارتاحي جوا. أوه. بتحبي تشربي شي؟ لا لا شكرا. ممكن أسألك ليش عندك صورة هذا البرج؟ لأنه شركتنا عم تبني هذا البرج. موقع البرج بجنن. ايه معك حق. بصراحة أبي مهتم كتير بهذا البرج بالتحديد، وعم يتابعه بنفسه. عنده أمل يكون أهم إنجاز بالبلد. تعالي شوفي. على فكرة كتير بتشبه هاد يلي معك بالصورة. هو أبوك مو هيك؟ ايه أبي. شكله لطيف كتير. بس كابت على نفسي. امسكي هذا قميصي، دبري حالك فيه. وهي منشفة، وهذا شرشف كمان. شكراً إلك. هي الكنباية، فيكن تتعرفوا. شكراً كتير. أنا بغرفتي. شو رأيك أعطيكي مضرب؟ إذا خايفة مني كتير بتضربيني. نسيت أخذ التاب. تعلمي تثقي بالناس. تصبحي على خير. وأنت من أهله. ألو. الو استاذ،
تعرف إنه اليوم في لقاء مهم مشان البرج؟ بعرف، بس في وقت مو هيك؟ لا ما في كتير وقت، يا دوب يكفي لتجهز حالك وتجي. ماشي، لا تضغطني. لو سمحت لا تحطنا بموقف محرج. خلص فهمت. غبي. ستاس؟ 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 اضطريت اطلع ضروري. افطري وبس تطلعي سكري وراكي. ستاس. هي ظريفة. ستاس، صباح الخير. إذا اليوم خجلتني قدام الصحافة والإعلام ما بتعرف شو ممكن ساوي فيك. وينه؟ ما بعرف، بس ترك رسالة إنه اضطر يطلع مشان شي ضروري. وانت تركك تدفي له التخت. شو عم تقول؟ القصة مو مثل ما أنا كنت فكر. ما بدها كتير تفكير، مبينة ليش حضرتك جاي لهون. ليش لساتك واقفة؟ شو ما بدك تبدلي ثيابك وتروحي؟ أعطيكي مصاري للتاكسي؟ أنت مع الكل بتحكي بهالطريقة؟ عفواً؟ مو حلوة تحاكيني هيك وأنت ما بتعرفني، حضرتك عم تهيني. عم هينك؟ أنت مو شايفة حالك يعني؟ لابسة قميص ابني ونايمة بشقته، أو بالأحرى بشقتي. بهي معك حق، منظري شنيع وطبيعي تفكر فيني هيك. رح أغسل الصحون وبس خلصهم رح روح. حضرتك فطرت؟ بصراحة لا، لسه. بتحب ساوي لك فطور؟ ساوي، ليش لا؟ يعني رسبتي بالتعبير؟ تخيل هالشي، بكل المواد ممتازة بس من بين الكل بالتعبير فشلت. وبعدها اضطريت دور على شغل بدار تصميم للأزياء. بالنهار بشتغل بدار الأزياء وبالليل بقوي حالي بالتعبير. ونفع هالشي بالآخر؟ ايه طبعاً، حتى أني طالبة بالسنة الخامسة بكلية تقنيات التصميم. يا ريت لو استاذ عنده هذا التصميم يلي عندك. انت عم تفكري تعملي مجموعتك الخاصة؟ طبعاً، وهذا حلم حياتي. بس بصراحة عم فكر إني لاقي شغل بشي دار للأزياء. مستعدة أخيط وساوي تصاميم أو أي شيء، المهم اشتغل بمجال اختصاصي. أنا مثلك كنت دائما متحمس للشغل. أخذنا الحديث وتأخرت. حضرتك طالع؟ رح أقوم بدل تيابي لك. خليكي، ما في مشكلة. انبسطت بالحديث معك، خلينا نلتقي مرة تانية، أوكي؟ أوكي. وشكراً على الفطور. شكراً إلك. البنت موهوبة، عندها إرادة وتصميم، طموحة، وأهم شيء مستعدة تشتغل ليل نهار لتصل لهدفها. مرحبا أستاذ. طلبتوني؟ تفضلي. شكراً إلك. هي يلينا باكروفسكيا. يلينا، إدوارد فاسيليفيتش مهتم بأعمالك وتصاميمك. قلال كتير يلي بيحصلوا على هيك فرصة. حابب تشتغلي عندي، موافقة؟ طبعاً موافقة. الدوام 8 ساعات تقريباً، والشغل معي رح يكون كتير متعب لأجر قليل كتير.
ما عندي أي مشكلة. ليش مهتم فيها هالقد؟ مغرم ببنات الأرياف ولا شو؟ أنا وشي هالوش يا زلمة، بس أبي عجبته البنت، ما بقدر أقول له لا على شيء، من غير شيء هو كاتم على نفسي، لهيك أنا مضطر سايرها، وبركي بيخفف ضغط علي. بس دير بالك بنات الأرياف مو سهلين وقد حالهم. لا تخاف صديقي، أنا قدها. زبط. مو معقول انت ما عم بقدر امشي خطوه وراقك بكل مكان. تحمليني شوي، إدوار طلب مني جيب تصاميم أولية. شو رأيك؟ حلو كتير. وهاد؟ كمان ممتاز. كله ممتاز؟ هذا لأنك انت يلي مميزة بس غبية. شو المناسبة بقى؟ يعني لو انك شوي ذكية كنت من زمان خليتي هذا الشاب الغني يحبك، بس ضيعتيه من ايدك. شو عم تقولي؟ شو يعني خليته يحبني؟ المصاري ما بتهمني، المهم يكون في حب، بيخاف علي وبيهتم فيني، والأهم من هذا نكون منسجمين. آسفة يا لينا، انت مو غبية، بمنتهى الغباء. شو مفكرة يعني؟ تضلي عم تشتغلي ليل نهار كرمال كم ليرة عن فازيليفيتش أحسن لك؟ إيه أكيد أفضل من إني أعمل علاقة مع شخص متزوج. ويكون متزوج حبيبتي. هالموضوع آخر همي، مثل ما خليته يحبني خليه يطلق كمان. شو هالمشكلة؟ سهلة كتير. كيف يعني؟ ليكي ما تطلعي فيني هيك، بلا هالمثاليات، لأنها ما رح توصلك لأي نتيجة هون، رح تبقي لحالك بدون شي، لهيك عيشي حياتك ولا تضيعي أي فرصة. كيف طالعة؟ حبيبتي طالعة كتير حلوة. أوه في بنات حلوين هون. إيه حلوة، وطالعة بسيارة أحلى. طيب أنا رايح لعند الفلاحة تبعي. بس بتظن يقبلوك بمجلس القرية؟ المهم يفتحوا لي الباب، بعدين لا تنسى أنا عندي عصا سحرية. دعي لي. موفق. خير نسيتي شي؟ كان لازم تشوفي شكله كتير بيضحك. شبكي؟ المشكلة إني ما قدرت أنسى. حاولت أنسى بس ما قدرت أبداً. هاد أنت؟ إيه. مرحبا. أهلين. كنت حابب أشوفك مرة تانية. وشفتني؟ ممكن تقبلي عزيمتي على غدا عائلي؟ أنا متعود أتغدى مع أبي كل يوم سبت، وبصراحة هو بيتمنى أنك تكوني معنا. ما بعرف إذا فيني، لأنه عندي كتير شغل. بترجاكي لا ترفضي، وصدقيني ما رح تندمي بنوب. السبت مو هيك؟ بالحقيقة عمو أنا ولدت بضاحية أورال. أبي كان مهندس وكان رئيس المهندسين بالمنجم. معناتها خلينا نشرب نخب تعارفنا. مو عاجبك المشروب؟ بتحبي غير لك إياه؟ لا بس أنا مو كتير متعودة على الشرب. بلاها، مانا عادي حلوة. إذا ما في مانع كملي لنا عن عيلتك. لما كان عمري 11 سنة أبي توفى، وأمي تجوزت وبعدين سافرت هي وجوزها، وأنا ربتني ستي لحالها. بتزوري أهلك بأورال باستمرار؟ بالحقيقة لا، ستي توفت من 3 سنين، فما بقيلي حدا زوره. يا لينا كلي من هذا كتير طيب.
ما عندي شك، شكله كتير لذيذ، بس بصراحة أنا شبعت. أنا آسفة، بدي استأذن منكم، صار لازم إني أمشي لأنه أنا عندي شغل كتير. وبشكركم كمان على هالعزيمة الرائعة، انبسطت كتير بالغدا. شكراً إلك لأنك لبيتي دعوتنا. تفضلي، رح نوصلك على الباب. شكراً إلك. يلا بخاطر. تفضلي من هون. أول مرة بتتعرف على بنت ذكية، حلوة وجذابة، حافظ عليها. مبسوط إنه عجبتك. برأيي تفكر منيح قبل ما تعمل أي شيء. هي مو مثل البنات اللي بتعرفهم، يلي بكفي تفرجيهم بطاقة البنك. يلينا بسيطة ما بتهمها المظاهر، لهيك انتبه، وإذا ضيعتها من إيدك بتكون غبي وبجدارة. ما رح ضيعها بنوب. وصلنا. ما بدي إياكي تروحي. اليوم المناوبة حبابة، لسه معنا كم دقيقة، ما في مشكلة. ما عم أحكي عن اليوم، بشكل عام. أنا أول مرة بلتقي ببنت حلوة طيوبة وجذابة وصادقة. بتناسبك هاي البقى استاذ؟ استنى، خليك معي. ايه ممتازة. هي مشان اليوم، وهي مشان بكرة، ومشان بعد بكرة كمان. بحط لك بطاقة؟ ايه حط لي. شو بتحب اكتب؟ اكتب شي رومانسي بيأثر بالبنات. خلي الباقي لإلك. ما قلت لي وين العنوان؟ هلا بكتب لك العنوان. ايه اللي بأي نادي؟ ليش مين معك؟ ايه انطروني، مسافة الطريق مو أكتر. لا أردفتها، خلص ما رح أتأخر. تفضل. شكرا لك. شرفت. مين المرسل؟ ستاس. من ستاس. ايه كيفكم؟ يلا وينك لهلا؟ منيح اجيت. قطعوا النفس. ايه بابا. آسف، بس ما فيني أحكي هلا، أنا مع يلينا. طيب ماشي. هي أول مرة رح أسهر براحتي. يلا تعال. يلا لكان زين السهرة اليوم حلو بالسريع. يلا على السهرة لكان. ما في كيف؟ صبايا، مين تارك المي مفتوحة؟ تعبت الدنيا هون. يلينا، هاد موبايلي. الو، براجع. شو حابة تعملي بعد السهرة؟ شو ما بدك. هيك كتير يا لينا، ما ضل مكان نحط فيه الورد. بس أنا مو شايفة المعجب ليكون ما بده يورجينا وشه. هو مشغول كل الوقت ومانو فاضي، لهيك ما في يشوفني. عم تقنعيني ولا تقنعي حالك؟ برأيي عم يتهرب. إذا بده يشوفك بيلاقي شي طريقة، ما بيخلي شي يمنعه. إمتى آخر مرة شفتي فيها هذا ستاس؟ من أسبوع ما هيك؟ من 2.5 لو كان بحبك عن جد كان إجا بنفسه، مو بيبعت ورد. شو هالحركات السخيفة؟ محتال. ايه الحق معك.
هذا كل شيء لليوم. أهم شيء قدرنا نخلص من الصحافة. أي. طبعا بجهودكم، ومرق كل شيء على خير. تابعوا الشغل ضمن الجدول المعلن، بس خلونا ننتبه من هلأ ورايح. انتهى الاجتماع، يعطيكم العافية. شكرا بالإذن. بالإذن شكرا منك. لك. بالإذن. عن إذنك. هي بطاقات دعوة للأوبرا، شركائنا بعتوا لنا إياها. اشكريهم بالنيابة عني. حاضر. هلا حتى خلصت. أستاذ، خليك معي. نعم. لا تروح، بدي إياك شوي. نحكي بعدين. شو رأيك تروح على الأوبرا مع يلينا؟ أوبرا؟ بس ما فيني اليوم، لازم أحضر وثائق لجنة الفحص الحكومي، ما عندي وقت. وأنا كمان ما عندي وقت بالمرة، بس لازم نلبي. هاي الدعوة رسمية، منشان هيك خد يلينا وروحوا سوا. إذا انخدش خدش واحد ما عاد في موتور. بوريس، شكرا كتير. يلا بشوفك. كيف هيك؟ يلينا ممكن نحكي شوي؟ ما فيني، متأخرة على شغلي. لو اتصلت كنت وفرت على حالك مشوار. بعد السيارة. ما رح بعدها قبل ما نحكي. يلينا أنا فعلا كنت كتير مشغول وما قدرت إجي. شغلك بالقطب الشمالي؟ على فكرة صار في هنيك أبراج، كان فيك تدق لي من هنيك. قلت لك كنت كتير مشغول، عم رجع على البيت فارط من التعب وبس بدي نام. لو سمحت يلينا، أول ما فضيت إجيت لعندك. بالأصح أول شي جبت بطاقات وبعدين إجيت. وبطاقات شو هي؟ لمسرح الأوبرا. يلينا، إذا ما بتحبي الأوبرا منلغي المشوار. يا الله، كنت دائما أحلم روح على الأوبرا. بتمنى إنه يعجبك. نسيت البطاقات، لحظة بس. شو أنت أعمى يعني؟ شو هالقلة الذوق؟ ليش صفيت هون؟ هاد ممر للمشاة. وانت شو علاقتك بقى؟ بالمناسبة كنت رح تدعسني. وقح، أنا بورجيك. شو عم تعملي؟ مو شايف وين واقف هاد؟ يلا رح نتأخر على العرض. استنى بس دقيقة. شو هالقلة الذوق؟ امحي الصورة. ايه طبعا ممكن امحيها، ما في مشكلة بنوب، بس إذا حضرتك صفيت بالمكان الصح. يلينا خلينا نمشي، رح نتأخر. أنا قلت لك امحيها. بعدي. ليكي شلونها في مجال تهدى شوي؟ امحي الصورة أحسن ما ما رح كسر هالموبايل على يلينا راسك. بعدي. لا تحاكي، وطي صوتك واحكي معها بأدب. بعد أنت أحسن ما خربط لك هالواجهة. خربطها لشوف. لك انت شو عم تعملوا؟ بعد عنه، لا بعد عنه. أنا شو ورجيك. بدي بلغ عن شكلك. انت منيح؟ أنا منيح. كنت مفكرك عقلت، بس مصر تبهدلني. حسابك بعدين. ليش عم تبهدله؟ انت لازم تكون فخور فيه. لا، وليش بقى؟ لأنه في واحد غبي وقف سيارته بممر المشاة وبعدين تهجم علي، واستاذ ما تحمل لهيك ضربه. عم تحكي جد؟ ايه. ما توقعت، فاجأتني. يلا لكان تعالوا لوصلكم. اطلعوا لشوف. يلا تعال.
لازم تعقمه كل شوي. كأنك عم تبالغي. لا لا أبدا. شو بك؟ ليش ما نمت؟ مو جاييني نوم. متضايق من شي؟ لا بنوب، شو خطر لك؟ يا لينا، أنا بكون أول شخص بحياتك؟ الأول والأخير. في ناس بيحبوا بس مرة واحدة بكل حياتهم، وأنا من هالناس. وأنت هيك ما؟ إيه، وأنا كمان. في حدا عنده أي سؤال؟ أبدا. لا أبدا، كل شيء لا، واضح. ما بعتقد. معناتها اليوم خلصنا، يعطيكم العافية. الله يعافيك. كوسيا، ممكن نحكي شوي؟ ايه اكيد. شو في؟ عم فكر عين استاذ مدير تنفيذي للشركة. لازم نعوده على المسؤولية. هالشركة هلأ ولا بعدين رح تصير إله. ايه أنا واثق رح ينجح، بس بده شوية دعم. بصراحة هلأ عنده حبيبة جديدة وكتير ظريفة، أثرت فيه بشكل كتير إيجابي. متأكد من هالقرار؟ شو فكرتك؟ عم تستعجل. لازم تفكر أكتر. أنا بعرف استاس من صغره. ما صار له سنة راجع من لندن ولسه ما بيعرف شي عن شغلنا. أنا برأيي لسه بكير كتير. ما له مستعد لهيك شي. أنا الوحيد يلي بقرر إذا كان مستعد لهيك شيء أو لا. علم استاذ تفاصيل الشغل مثل ما بدك. استاذ، شو الأخبار يا رفيقي؟ ماشي الحال. وين هالغيبة؟ صار لك شهر مو مبين. وضعك مو عاجبني بنوب. حتى أنا مو عاجبني، أبي شو هالكني في؟ بالشغل. وهديك البنت ما عم تساعدك بالموضوع؟ هي جزء من المشكلة. شو بتحب تاخذ أستاذ؟ مثل العادة. تكرم. 2. على عيني. تخيل، أنا أول واحد لا بحياتها. تقولها، عم تحكي عن جد؟ إيه؟ عم تتصرف كأنه لازم دغري نتزوج ونخلف أولاد وننقبر بعدها. بدك تدير بالك، هي لازم تأردفها بأسرع وقت. يا ريت. أبي متمسك فيها، ما فيني أتركها. الحل بسيط، بتروح لعندها. تفضل. يسلم. بتقلي حابب نكفي سوا، بس للأسف نحن من عالمين مختلفين وطريقة تفكيرنا مختلفة. هيك هي ما عاد تستمر معك. برأيك بتقتنع؟ طبعا بتقتنع، بس روح هلا بلا ما تأجل الموضوع. إيه بحاول، ليش لا؟ ستاس، سيمون رجع من السفر عن جد؟ واليوم عامل سهرة عنده بالبيت. والله؟ ايه، فخلص موضوع صديقتك، شو كان اسمها؟ يلينا. يلينا، وتعال على السهرة معنا. شلونك؟ يلينا هون؟ لا يا لينا بالشغل، ما رح تجي قبل 2 3. بقدر ساعدك بشي يا ترى؟ ممكن. جاهزة لهالشي؟ شي حلو. صحتك. صحتك.
تفضلي هذا البيت. واو، شو هالبيت الفخم هاد؟ مثل ما انك شايفه، هون بيعرفوا ينبسطوا. يلا يا جماعة قوموا نرقص يلا هيك يلا. شو رأيك لعبقلي؟ ايه حلو. علوا الموسيقى أكثر. أوه، صار شوب كتير. فعلا جوا خنقة. أهلا وسهلا بالحلوين، انبسطت فيكم. شو بدنا نشرب؟ تيكيلا. خيار رائع لعيونكم، وهي أحلى كاس تيكيلا. تفضلوا خلونا نشرب نخبز صحبة. سيمون، مو وقت المشاريب هلا. ليش يا زلمة؟ شو المعنى؟ خلينا نفوت. ايه ماشي منفوت. شو هلا نشرب؟ أها. شو شبك؟ ليش وقفنا؟ شوفي، هدي حياتي هدي، لا تكون مفكر رح اسمح لك تتقرب مني هيك بهالبساطة. وين المشكلة؟ نسيت يا لينا؟ كنت جاي على السكن لحط حد لعلاقتنا. فيكي تقولي إنه أنا صرت حر هلا. تفضل. إن الرقم المطلوب خارج نطاق التغطية، يرجى المحاولة لاحقاً. سيد ميخائيل لو سمحت. يا لينا، شو عم تعملي هون؟ كنت جاي لحتى أشوف أستاذ عايزته بموضوع مهم. عنده اجتماع ومشغول. شبك بنتي، مبين عليك تعبانة. حاسة حالي مو كتير منيحة، دايخة وماني قدرانة وقف. تعالي ارتاحي بالسيارة. بصراحة امبارح قضيت كل وقتي بالشغل وماني نايمة منيح. ما في داعي تقلق. بدك تستفرغي؟ قد ايه صار لك حامل؟ الدكتور قال لي صار لي 4 أسابيع. أستاذ بيعرف؟ بابا، بابا شو الموضوع؟
ستاس؟ في عنا شي مناسبة؟ بهنيك يا ابني، رح تصير أب عن قريب وأنا رح صير جد. بس بالأول لازم نعمل العرس. موسى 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 موسى. يخليكن لبعض. دير بالك عليها. كتير حلوين مو هيك؟ برأيك بيستغني عنا بقى؟ حل عني. يلا يا جماعة على السيارات، رايحين على المطعم. أخذتها مني. ليش هي مو أنا؟ ليش؟ حدا يفهمني ليش مو أنا؟ ليش؟ لكي لك. ضيق الخصر. الفستان طويل، لازم نقصره شوي. مرحبا إدوارد، أنا آسفة على التأخير. أوه، ما عم صدق إنك هون، ما توقعتك ترجعي أبداً. ليش عم تحكي هيك؟ طبيعي يحكي هيك، مو عروسة جديدة؟ عندك شهر عسل وإجازة أمومة. أي إجازة هي؟ وأي شهر عسل لازم نشتغل مشان نلحق العرض. برافو، هذا الكلام اللي بفش القلب. الزواج ما بيعني بيت وطبخ ونفخ. بعدين الرجال بيحب المرأة العملية أكتر. شو بلاقيك جايبة معك تصاميم جديدة. إيه تفضل. اها شبكي، عادي عادي، ارتاحي. هذا شيء كتير طبيعي، بصير بمراحل الحمل الأولى. ممكن حالة عصبية أو ضغط بالعمل، لا تقلق، ما في أي شيء خطير. نفس الكلام قالوا الأطباء لزوجتي. أمر طبيعي وما في شيء بيخوف. ضلت تشتغل طول فترة الحمل، بعدين ماتت وقت الولادة. ما في مجال للمقارنة. كل سنة عم بتقل نسبة حالات الوفيات أثناء الولادة، ومستوى التشخيص حالياً أفضل. يلينا بتحب شغلها كتير، وهالشي مو منيح. بدك انت تدير بالها على حالها أكتر، على الأقل من هلأ لحتى تولد بخير وسلامة. فهمان علي ما هيك؟ كنت كتير خايف عليكي، ما صدقت امتى وصلت. أنا منيحة. طمنيني، كيف صرتي هلأ؟ بصراحة فضل. أول شي كتير شكراً خفت، لك. بس هلأ صرت أحسن. ما في شي خطير ماهي؟ رح أحكي لك كل شيء عن وضعك، وبعدين أنت بتقرري إذا كان هالشي خطير أو لا. بصراحة جسمك كتير ضعيف بالنسبة للحمل. عندك حالة صحية ممكن تؤدي لضعف بتغذية الجنين أو ولادة مبكرة. لهيك بنصحك تضلك بالفرشة طول فترة الحمل، كرمالك وكرمال الجنين. ما فيني أعمل هيك، عندي كتير شغل. أنا قلت لك مدام، القرار إلك. بالنهاية هي حياتك وهذا طفلك. شو هالمسخرة؟ لا تكوني جنيتي، شو هاد؟ بترجاك سامحني. شو يعني سامحني؟ نحن في بيناتنا اتفاق. يلينا كنت معتمد عليكي، وباقي للعرض بباريس شهر واحد وبس. إدوارد أنا بفهمك، بس للأسف ما عاد فيني كمل شغل. أنا حامل. شو هالحظ؟ مين رح يقدر يكمل شغلك هلأ؟ كيرا. ما بصير يلينا، ما بصير. أنا عطيتك فرصة حقيقية. بتعرفي كم وحدة بتتخرج كل سنة؟ وبتحلم تشتغل بهذا المكان؟ أنا اخترتك أنت من بين كل رفقاتك، وميزتك وعطيتك هاي الفرصة، وهالشي ما بيصح لأي حدا.
بس حطي ببالك من هاللحظة هذا المكان تسكر قدامك وللأبد كمان. اجينا وجبنا معنا احلى اميره بالدنيا. استاذ ألف تفضل الحمد لله حبيبي. على سلامتكم يا بنتي. الله يسلمك. مين بتشبه أميرتنا؟ برايي بتشبه جدا. شكرا كثير. يسلموا ايديك. الحمد لله على سلامتكم. الله يسلمك. شكرا. هات أعطيني حفيدتي. ليكم ما أحلاها. راح أختار الاسم عنكم. يليزافيتا يودينا. دخيل هالوش ما أحلاه. يسلم لي هالوش مثل القمر. هذا اسم أمي. ايه بس بصراحة عمو أنا وأستاذ كنا عم نفكر باسم تاني، مو هيك؟ هي حبيبة جدة وأنا بدي اختار لها اسمها. يليزافيتا يودينا لابقلها كتير على اسم ستها كمان. ما أحلاها. إذا بتريدوا صورة للذكرى طلعوا لهون. أعطوني ابتسامة صغيرة وحلوة. يلا رح صور. وين حبيبة قلبي؟ وانت بخير ماما. كل عام وانتم بخير يا لينا. عيد ميلاد سعيد يا لينا. شكرا كثير. مني منطفي الشموع؟ بتمنى لك العمر كله. بس هاد مو كل شيء. كل سنة وانت سالمة. كثير حلو. كل سنة وانت شكرا كثير عمو. عقبال المية. انا كمان عندي هديه لإلك حبيبتي. شو هي؟ بس لسه ما خلصت ماما، ضل السطح. تعالي شوفي البيت الحلو اللي عملت لك اياه. هي طالعة لجدة وراح تصير مهندسة قد الدنيا. ما هيك يا حبيبة قلبي؟ ايه جدو؟ بس تكبري راح تصيري مديرة شركة جدك، ما هيك؟ هيك. دخيل هالضحكة. أستاذ عندي عرض رح يعجبك. يسلم ايديك. تترأس اجتماع المساهمين. أنا؟ بس مو بكير على هيك شيء؟ أنا مو دائما رح أكون جنبك. رح يجي يوم وتدير فيه الشركة لحالك. بس فاجأني الموضوع. حبيبي أنا عن جد متأكدة إنك رح تكون قد هي الثقة. شكرا حبيبتي. وين رفيقتي حبيبة قلبي؟ أريانا انبسطت كثير بجيتك. حبيبتي معقول يكون اليوم عيد ميلادك وما أجي عايدك؟ صباح الخير. صباح النور. تفضلي حبيبتي، بعرف إنك بتحبي الورد كتير. شكرا. كل سنة وإنتي سالمة. بتمنى لك السعادة وراحة البال كل العمر. شكرا حبيبتي. شو رأيك تعدي وتشاركينا؟ إيه خليكي افطري معنا. شكرا كتير لإلكن، بس متأخرة على المكتب. وأنا كمان صار لازم أمشي، عندي كتير شغل. بتحب وصلك بطريقي؟ إيه ليش لا؟ شكرا إلك. نحكي بعدين. باي حبيبي، موفق. لازم نعيد الاختبار، هالشي ما بيصير. رؤي الخطأ بسيط، ممكن نتغاضى عنه. لا هيك ما بنقدر نضمن النتائج. استاذ ارجع بعدين إذا بتريد، مشغولين. استاذ استنى شوي لو سمحت. في عندي شي مهم كتير. هلأ كنت عم حاول أقنع كوستيا إنه نحن لازم نعمل إجراء اختبار إضافي لمواد الفواصل الطابقية، بس هو ما عم يقتنع معي. مو شايف في مشكلة، نطلب فحص خبرة تاني. بشكرك كتير، معناها رح أعتمد عليك بالموضوع.
بالإذن منكم. أنت كيف بتوافق على طلبها؟ بابا قال إنه أنا يلي بهتم بالأمور المتعلقة بهالبرج. طيب يا ترى أنت بتعرف شو ممكن يكلفنا هالفحص؟ إيه شو يعني؟ تفضل ارتاح. اقعد خلينا نحكي شوي. اسمعني وركز معي. انت عم تمثل صورة المدير بهالشركة. انا وبس انا يلي عم غطي اخطائك. فلو سمحت استاذ اهدى وريح لي حالك ولا تتدخل بشيء انت ما بتفهم فيه. ومشان تقدر تفهمني صح، شوف هدول. مو مهم، هي اللي عم تركض وراي والتقينا مرة. شوف، بالنسبة لأبوك العيلة أمر مقدس. هدول الصور ما حدا شافهم غيري، بس إذا ضليت تزعجني حبيبي رح ورجيهم لأبوك. مفهوم مو؟ أهلا وسهلا، ما بدنا نحتفل؟ مشان شو الاحتفال؟ ليش مو أنت اللي رح تدير اجتماع المساهمين؟ بلا، معناتها لازم نحتفل. صار فيك تطلقها بكل بساطة. رح اضطر اجي لموضوع الطلاق. كيف يعني؟ بس أنت وعدتني. أبوك مبسوط منك وثقته فيك زادت. بيثق فيني، بس لما رح جيب سيرة الطلاق رح يبطل يثق فيني وقتها. كوستيا كشفنا، وهلا عم بيهددني انه رح يحكي كل شيء لأبي. ما فيني اعمل شيء، لازم نكون حذرين. حذرين أكثر من هيك. 3 سنين ونحن علاقتنا بالسر وما في شيء تغير لهلا. أنا لساتني على شيء أو ما في شيء عم يتغير بوضعنا. وشو المطلوب مني أعمله؟ طلقها لحتى نتزوج. بكفي. المشكلة مو بس بموضوع الطلاق، المشكلة بليزا. إذا اتطلقنا يا لينا رح تاخدها مني. وساعتها أبي ما رح يتردد بقتلي. طيب وإذا بنتكم ليزا ضلت معك؟ كيف ممكن يصير هالشي؟ أنا عندي فكرة، بس بدي مصاري وبطاقة البنك تبع يلينا. بجيب لك إياها، ما في مشكلة. كتير منيح. معناتها هدي حالك. لك انتي شو عملتي؟ يعني برأيك كيف بدي امثل دور الجوز الوفي؟ روق حياتي، روق واسمعني. هذا جزء من الخطة. لك أي خطة هي؟ هذا الشيء لازم تشوفه يا لينا. بس أبي ما رح تقول لأبوك شيء. ليش ما نمتي؟ كنت عم بستنى. بفهم إنه بدك تحسسيني بالذنب لأني عم أتأخر بشغلي؟ ستاس، مو هاد اللي قصدته أبداً. أنت بتعرف إني ما بحب نام من دونك. بدك تتعودي.
أبي معتمد علي بالشغل ورح يصير دوامي أطول. ماشي، رح حاول. صحيح، قبل ما أنسى، أعطيني بطاقة البنك تبعك مشان جدد لك إياها بكرة. يلا رح جيبها. تفضل. يسلموا. شو هذا استاذ؟ شو بده يكون يعني؟ لا تاخدي للموضوع أبعاد تانية. شوية حمرة، كان عندي لقاء عمل بالمطعم، يمكن شي بنت دقرت فيني بالغلط. كيف ممكن تكون بالغلط؟ كيف بتدقر شفايفها بقميصك؟ شو قصدك؟ انت ريحتك كحول وعم تكذب. شو لازم تكون ريحتي؟ قلت لك كان عندي لقاء عمل بالمطعم، شو اشرب مي طول السهرة يعني؟